السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. هل تعلمون كيف تحصل المملكة العربية السعودية على الماء رغم قلة مصادر المياه الصالحة للشرب بها؟ فهي الأرض الصحراوية التي تحتوي على الربع الخالي، وما زال عدد السكان والزائرين بتزايد دائم، والمياه بالسعودية أغلى من النفط ومشتقاته بالفعل. ومن الجدير بالذكر أن تعرف أن استهلاك الفرد الواحد من المياه بالسعودية يبلغ 265 لترا يوميا، وهو ضعف ما يستخدمه الشخص في أوروبا، مما دعا الدولة السعودية بمناشدة المواطنين للترشيد من استخدام المياه، حيث تستخدم مدينة جدة وحدها 1,200,000 متر مكعب يوميا وحدها، أي أن استهلاك الفرد 300 لتر يوميا، وهو الأعلى بالمملكة. ومن المفترض أن يكون الاستهلاك الطبيعي للفرد هو 83 لترا يوميا. فالمملكة فقيرة بمصادر المياه المتجددة، وموقعها الجغرافي لا يساعدها في الاستمرار في هذا الاستهلاك، حيث أنها منطقة صحراوية بامتياز، ولا يوجد بها أي أماكن مثل البحيرات والأنهار، كما تعد قليلة الأمطار وتتعرض للتبخر بسرعة بسبب ارتفاع درجات الحرارة، فقد تصل درجات الحرارة في فصل الصيف إلى 50 درجة مئوية أو أكثر. فكان الحل الوحيد لتوفير المياه في المملكة العربية السعودية هو تحلية المياه المستخدمة للشرب، ومعالجة مياه الصرف الصحي المستخدمة للزراعة، وهما من أكبر الاستثمارات في المملكة العربية السعودية، ويحتاجان إلى الكثير من الإمكانيات المادية. فقد أقامت المملكة محطات تحلية مياه هي الأكبر في العالم لتحلية مياه البحر وتحويلها إلى مياه صالحة للشرب وعذبة، حيث كانت أول المحطات تعمل في عام 1927، وتتوفر بالسعودية عدد كبير لمحطات التحلية، وهي تمثل 70% من نسبة محطات التحلية بالعالم، بعدد 21 محطة تحلية على سواحل البحر الأحمر، و6 محطات على الساحل الشرقي. ووصلت نسبة الاعتماد على تحلية مياه البحر لنسبة 70%، والرقم في تزايد بسبب تلوث المصادر الأخرى وتناقصها. فالكمية المطلوب توفيرها من المياه بالمملكة العربية السعودية بشكل يومي هي 3,300,000 متر مكعب يوميا. فتكلفة التحلية مكلفة جدا، حيث تستخدم المملكة 300 برميل من النفط يوميا لتحلية 60% من مياه الشرب، ولذلك تعتبر المياه بالسعودية أغلى من النفط، حيث يحتاج تحلية لتر واحد من المياه إلى 4 لترات من البنزين. ولا تستخدم المملكة النفط فقط في تشغيل تلك المحطات، بل بعض المحطات تعمل على الطاقة الشمسية، ولكن بإنتاجية أقل من تلك التي تعمل بالنفط. قد يقول قائل أن المملكة غنية ماديا، فهذا لا يمثل شيئا بالنسبة لها. نقول لك أن تكلفة التحلية لا تتوقف على المال فقط، بل لها عواقب بيئية نتيجة عمل تلك المحطات. فالمحطات تخرج ما نسبته 63% من ثاني أكسيد الكربون، وبذلك التلوث يتضاعف بحوالي 3 أضعاف في الأماكن التي تتواجد بها المحطات عن غيرها من الأماكن التي لا تتواجد بها تلك المحطات. لذلك تركز السعودية لإيجاد الحلول لتلك المحطات والتقليل من تلوثها. وتعتمد السعودية أيضا على المياه الجوفية الغير متجددة، أي أنها في تناقص دائم، فتلجأ المملكة إلى حفر مجموعة من الآبار الارتوازية بهدف الحصول على المياه الجوفية الموجودة في باطن الأرض، مثل مياه حوض الديسي.
وتعتمد السعودية أيضا على المياه السطحية والتي تسجل نسبة 10% من مصادر المياه التي تتكون بفعل مياه الأمطار والفيضانات والسيول في فصل الربيع والشتاء، والتي تقدر ب2 مليار متر مكعب من الماء. وتم إنشاء 189 سدا من أجل تخزينها. وتعتمد السعودية أيضا على تحلية مياه المجاري والاستفادة منها في ري المزروعات، حيث أنشأت العديد من محطات التحلية الخاصة بذلك. ففي المملكة يتم استهلاك نسبة 60% من الماء في الزراعة. وإذا صادف أنك في طائرة تحلق في سماء المملكة العربية السعودية الشاسعة، فقد ترى في وسط الرمال دوائر خضراء كبيرة تبدو كأنها تبرز من مكان مجهول وتشبه تكوينا لا ينتمي إلى الأرض. إذا حدث ذلك لك فلا تقلق، إن ما تشاهده هو فتح الإنسان للصحراء على شكل حقول من القمح، وتنتج المملكة 2,000,000 طن من القمح كل عام. فتستخدم السعودية نظام الري المحوري، أي نظام المياه المرتفع، فهو النظام المتبع في ري الحقول في المناطق الصحراوية في جميع أنحاء العالم. لذلك يتم تجهيز الأرض على شكل حقول دائرية لكي يتم ريها بنظام الري المحوري. فالشيء الذي يحقق الزراعة بنظام الري هذا هو بالطبع تلك الحقول الدائرية، فيتم إنشاء تلك الحقول ووضع أنظمة الري في منتصفها. فهذا النظام عظيم بالفعل، فذلك النظام يقوم بري الأرض بأكملها وتحويلها إلى طينية مرة أخرى ويقلل وقت الري، كما يقوم بتوزيع المياه والمواد الكيميائية بشكل متوازن وسريع. وفي المستقبل لن يتم الاستغناء عن نظام الري المحوري هذا في مجال الزراعة. فالماء نعمة فلنحافظ عليها. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.